السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. برحب بكم من مطبخ ام انس، يا رب اكون عند حسن ظنكم دايما وعجبكم، وان شاء الله اي حاجة اقدمها لكم تنول اعجابكم حبايب قلبي. النهارده تعالوا بينا بقى هنعمل النهارده وصفة جميلة جدا، كيكة، شوية كيكة بقى، كيكة التايجر كده جميلة جدا، مشكلة كده من الكيكة العادية وكيكة الكاكاو. بسم الله ما شاء الله، جميلة جدا زي ما انتم شايفينها كده. قاعدين بقى في البرد كده ومحتاجين حاجة تدفينا، والأولاد قاعدين يناحوا بقى. قلت لهم بصوا اقعدوا وانا هدخل اعمل لكم صينية كيكة جميلة ان شاء الله. ماشي؟ تمام. ايوه قالوا تمام، بس كدابين طبعا ولاد، وانا عارفاهم، ربنا يهديهم يا رب ويجعلهم من الصالحين. جم ورايا طبعا، ما سابونيش لوحدي، دخلت المطبخ بقى كده اعمل لهم شويه كيكه زي ما انتم شايفين كده. بنتي دخلت معايا ما سابتنيش. المكونات بتاعتنا حبايب قلبي كده في قلب الخلاط على طول. معايا تلاتة بيض، وعليهم كده رشة من الفانيليا، وعليهم كمان مكونات كوباية من السكر، وكوباية من الحليب، وكوباية من الزيت. بنفس الكوباية اللي انا معايرة بيها السكر هي الكوباية بتاعة الحليب بتاعة الزيت. تمام حبيبة قلبي، يعني كله في قلب الخلاط معاكي كده، وتضربي بقى كده على السريع طبعا علشان يعمل معاكي فوم كبير كده وحاجة كده كريمية، وتكون كمان هشة كده، والسكر يدوب مع الخليط اللي احنا ضفناه دوت. وبتكون بسم الله ما شاء الله جميلة زي ما انتوا شايفينها كده. بفرم قوي علشان تدينا القوام الناعم الكريمي، السكر يدوب خالص، بحيث كمان ان السكر بتاعنا كان خشن يعني مش من ناعم. حطيت كمان حبايب قلبي زي ما انتم شايفين اللون اصفر معانا كده، حطيت كيس فروتو من اللي هو البرتقان الصغير دوت، اللي بيبقى الكيس بجنيه تقريبا كده او جنيه ونص، عشان يدينا بس يعزز لنا اللون. تمام. حابة تضيفي كاكولا من اللي هي البرتقان الصفراء ضيفي، حابة تضيفي برتقانة يعني طبيعي كده ضيفي. انا هنا استكفيت باللون دوت. معايا بقى حبايب قلبي كوبايتين ونص من الدقيق، بنفس الكوباية برضو اللي انا معايرة بيها الحليب والزيت. حطيت الدقيق وحطيت عليه 2 من البيكنج باودر، ولو حابة تضيفي رشة صغيرة خالص كده من الملح ضيفي، حابة تضيفي كمان معلقة من الخل ضيفي. انا هنا استغنيت عنهم. حبيبة قلبي ضفت بقى الخليط اللي احنا فرمناه على الدقيق، ونزلت بالمضرب بقى اليدوي زي ما انتوا شايفين كده، تقليب مستمر لحد ما ادانا القوام الجميل اللي انتوا شايفينه دوت. بسم الله ما شاء الله، حلو قوامي دوت قوي. اخدت شوية من القوام دوت في بولة صغيرة كده يعني، وضفت عليهم كمان معلقتين كبار كده من الكاكاو، عليهم كمان حبيبة قلبي 3 4 معالق من الحليب، بحيث ان الكاكاو بتاعنا محتاج مادة سائلة عشان يتقلب فيه. زي ما انتم شايفين كده بقى الخليط بتاعنا ده جاهز وده جاهز معانا. بسم الله ما شاء الله كده. هنجهز بقى الصينية اللي احنا هنضيف في قلبها الخليط بتاعنا بحتة سمنة بلدي كده في قاع الصينية، وعليها معلقة من الزيت كمان. وبسم الله ما شاء الله كده دهنت الصينية كويس وجدران الصينية كمان، عشان الكيكة بتاعتنا تطلع معانا بكل سهولة وما تلزقش في قاع الصينية كده، وتكون بسم الله ما شاء الله جميلة كده وسهلة خروجها من الصينية. بسم الله ما شاء الله حبايب قلبي، تعالوا بقى هنا نفضي الخليط بتاعنا في قاع الصينية زي ما انتم شايفين كده، عشان تكون كيكة معاكي تايجر وجميلة كده، والالوان بسم الله ما شاء الله متناسقة مع بعضها كده وحلوة، وشكلها ممتع كمان لأولادك وأطفالك، يعني يحبوها أكتر وياكلوها بسرعة ما يسيبوهاش تبوظ. بسم الله ما شاء الله الألوان طبعا بتفرق مع الأطفال أكتر وأكتر. بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين حبايب قلبي كده الخليط بتاعنا حبة من ده على حبة من دوت، وبتعملي خليط كيكة جميل وممتاز. اللهم صل على سيدنا محمد، صلوا معانا عليه أفضل الصلاة والسلام. مولعة بقى الفرن حبايب قلبي على درجة حرارة 200، يعني يحمى كده وياخد يدينا الحرارة الكافية. وبعدين واحنا رايحين ندخل بقى الكيكة بتاعتنا الجميلة ديت في الفرن، بهدي النار طبعا، يعني اخليه كده على الهادي من فوق ومن تحت، بحيث ان الكيكة بتاعتنا ما تبقاش يعني ما تاخدش لون بسرعة معانا، وكمان تاخد لون من تحت بسرعة معانا، وتكون من جوه لسه طرية. لا انا بهدي النار خالص بقى بعد ما انا ولعت الفرن خلاص وسخن معايا.
بهدله النار بقى حبايب قلبي، وبحط الكيكة بتاعتنا واعاير لها التليفون، الساعة، اي حاجة معاكي. بالظبط نص ساعة 30 دقيقة بتكون صينية كيكة رائعة، بسم الله ما شاء الله. جبت بقى انا كده، لو عندك خلة من خلة الشيش طاووق كده او خلة الاسنان او اي حاجة، للاسف ما كانش عندي بس انا اتصرفت، جبت بقى اي حاجة عندي كده وعملت لها شوية تموجات وشوية حاجات كده تعملي الخليط مع بعض ويندمج. بسم الله ما شاء الله. شايفين الكيكة بتاعتنا بعد نص ساعة؟ وريتها لكم كمان وهي في قلب البوتاجاز وفي قلب الفرن زي ما انتم شايفين كده، عالية جدا وهشة جدا، وبسم الله ما شاء الله قلبها مفتح جدا. شايفين لسه سخنة بس جميلة وهشة قوي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين يا رب. ما تنسوش بقى حبايب قلبي، لو وصلتوا معايا لهنا حطوا اللايك واشتركوا في القناة، وفي رعاية الله يا حبيبة قلبي.